إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك بقول لك ايه مش بمزاجك. حاجه من عند الله يا شيخ محمد، حاجه من عند الله، نزل من عند الله. لما نقول لك صدق ما تقلقش. سامع الله يفتح عليك. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الله يفتح عليك يا شيخ محمد. ونفس الايه دي الله يفتح عليك يا شيخ محمد.